مرحبا، شنو احوالكم؟ كيفاش تعدى نهاركم؟ اليوم حد، وقبل ما نطيبوا مع بعضنا حبيت نحكي لكم وحبيت نجاوبكم على سؤال برشا تبعثوا لي sur Snapchat: امل، شنو المسلسلات وشنو ما البرامج اللي قاعدة تتفرج عليهم في رمضان؟ اخترت الحاجات اللي يعجبوني واللي نتبع فيهم واللي نستنى الحلقة وقتاش تهبط باش نمشي نتفرج فيها. باش نبداو اول حاجة بالمسلسلات التونسيه، فما مسلسل واحد قاعدة نتبع فيه ويظهر لي الناس الكل قاعدين يتبعوا فيه، اللي هو مسلسل اولاد مفيده. même si اولاد مفيده deux ظهر لي خير نتاع السنة، ظهر لي صاد شويه، ظهر لي السيناريو مش طيارة برشا، حسيت درا كيفاش، mais وقت اللي تهبط حلقة نمشي نتفرج معناها. sinon المسلسلات الاخرين الحقيقة الكل ما نتفرجش عليهم. مسلسل الدوامة ما عجبنيش برشا، حسيته الاداء نتاع الممثلين بارد ولا باسل، très fade حاسيلو. فما مسلسل فلاش باك زاده ما عجبنيش برشا، حسيت السيناريو حق وقف معناها من ال saison تاع العام اللي تعدى. donc المسلسلات التونسية فما اولاد مفيده، فما بوليس اللي ما نراتيهوش ونتفرج فيه، يعجبني برشا برشا، même si متفاهمين اللي بوليس من العام اللي تعدى من عام ناول niveau نتاعو طاح شويه، mais ça n'empêche اللي الاخراج طيارة على الاخر، التمثيل طيارة على الاخر، الممثلين اللي في وسط بوليس انا نحبهم الكل، donc ما نراتيش حلقات بوليس. وفما الحجامة اللي تعدى على الوطنية يظهر لي واللي عجبني برشا برشا، تمثل فيه وجيهة الجندوبي. franchement وجيهة الجندوبي اتقنت الدور. sinon نتفرج في مسلسل سوري، انا نحب برشا اللهجة السورية والمسلسلات السورية. نتفرج في مسلسل اسمه اهل الغرام، الجزء الثالث، كان فما déjà جزء اول وجزء ثاني، وال concept نتاع المسلسل ياسر طيارة. en fait الحكاية تدوم حلقات، مثلا ياخذوا من الحلقة الاولى للحلقة الرابعة حكاية، من الحلقة الخامسة للحلقة الثامنة مثلا حكاية، de telle façon هكا مش الحكاية تقعد هكا تطويل وتمسات، وهما محلاهم والممثلين السوريين كما قلت لكم، واللهجه السورية انا تعجبني على الاخر على الاخر، نتبع فيه ويعجبني برشا. نحط لكم les liens en barre d'informations، مع العلم اللي انا نتفرج sur YouTube راهو. باهي، نتبع في مسلسل مصري طيارة على الاخر على الاخر على الاخر، coup de cœur ياسر عجبني، تمثل فيه هند صبري وضافر العابدين. شنو اسمه؟ نسيت اسمه يا جماعة. ياسر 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 عجبني. هند صبري مش اتقنت الدور، ابدعت في الدور، بالحق ابدعت في الدور هند صبري. المسلسل ياسر محلي، المسلسل تحسه هكا يشدك يخذك هكا شوية، يقول لك فيق على روحك، ما تخليش الدنيا تهزك، فيق وخمم شنو الحاجات المهمين معناها في الدنيا وشنو الحاجات المهمين في حياتنا. مسلسل ياسر تحفون، ياسر تحفون، امشيو تفرجوا فيه، ياسر تحفون. ومع المسلسلات هذوما، المسلسلات التركية كلهم en pause على خاطر ما عنديش وقت، وقاعدة نتفرج في البرنامج بتاع احمد الشقيري ولا احمد الشقيري. قبل كنت نقول فما مرة يظهر لي في فيديو غلط قلت احمد الشقنقيري، ما فهمتش منين جبتها. donc احمد الشقيري يظهر لي ولا الشقيري، اللي هو معروف ببرنامج خواطر قبل، وعمل برنامج قمره، وبرنامج قمره ياسر تحفون، تفرجت فيه انا عم ناول، عجبني برشا. برنامج قمره عبارة على موسيقى، وكل مشارك باش يبعث فيديو، الفيديو هذيك باش تحكي على sujet معين، وبعد يعدي هو البرنامج يعديو المشاركة هذيك والناس تفوتي sur le site نتاع قمره. البرنامج ياسر تحفون والمشاركات ياسر محليهم و les sujets متنوعين برشا. وانا اكثر مشاركة معناها هكا درا كيفاش حسيتها ولا درا كيفاش كيما bouleversée معناها، هي المشاركة نتاع القبعات البيضاء اللي هما مدنيين معناها تطوعوا في سوريا لانقاذ السوريين وباش يداويو السوريين وكل، ما عندهمش انتماءات حزبية، لكن juste موجودين هوني باش يداويو الجرحى. المشاركة هذه بالحق m'a bouleversée. انا تفرجت على برشا des reportages وعلى des émissions يحكيو على سوريا كل ويصوروا الوضع في سوريا. لكن المشاركة هذه تحطك في قلب القصف، حاسيلو بالحق تحس روحك انت تحت القصف. Et c'est bouleversant بالحق، ياسر ياسر طياره. ننصحكم باش تمشيو تتفرجوا في البرنامج الكل وتمشيو تفوتيو للمشاركة هذه. انا بالحق اول مرة نتفرج هكا في مشاركة ونقول باش نمشي نفوتي، على خاطر بالحق يستحقوا انهم يربحوا، مع اني ما نعرفش شنو باش يربحوا في الاخر، mais يستحقوا انهم يربحوا. نحط لكم extrait ولا بعد نحط لكم extrait ولا نحط لكم les liens كل شيء en barre d'informations. قولوا لي في les commentaires كان نتوما تتفرجوا على مسلسلات ولا على des émissions ولا هكا حاجات sympathiques وكل، وعلاش يعجبوكم. انا اليوم ما عندي حتى شيء ويلزمني نطيب، ولا محالة مانيش جيعانه برشا، لكن باش نطيب يلزمني نطيب. وشاهي على الاخر مرقه حلوه. المرقه الحلوة تشبه برشا للطاجين المغربي، هكا فيها des pruneaux secs، فيها des abricots secs، فيها des raisins secs. اما انا نحب نعملها بطريقة ما نعرفش كيفاش باش نوصفها لكم. En tout cas انا عندي هكا طريقه في مخي نحب نعملها. انا نحب برشا البصل والزبيب، ال mélange نتاع البصل والزبيب ياسر ياسر يعجبني. Donc ان شاء الله تطلع ال recette بنينه كيما في مخي. انا sticker ملزوق عليه مين المقصود، انا عين بتشوف، انا لسان بيقول، انا مايكروفون يعلى بيه صوتك، انا سماعه تلغي بيها سكوتك، انا فكرتي عايشه واسمي اتنسى، انا ضربه وجلده وجسمي. باش نحطوا البصل يتقلع بعد ما قصيناه، وباش نحطوها على نار متوسطه باش يطيب في عقل عقله. يا سيدك يا بن سيدك باش نتلهي باللحم. Donc باش نحطو يتقلى كيف كيف على نار متوسطه. اللحم خديت viande de veau، نتوما تاخذوا كيما تحبوا، تحبوا البقري خذوا البقري، تحبوا العلوش حطوا العلوش. باش نزيد توا الثوم، شوية فلفل اكحل، شوية كركم، ولكن عندكم زعفران حطوا زعفران، شوية قرفه، شوية قرفه مش برشا. باش نحرك ريحه ياسر بنينه. توا البصل بدا يحمر بشوية بشوية. نقعد نحرك، ما نزيدش ماء باش يقعد يطيب في الماء نتاع البصل، اما يلزمني ديما نحرك، مش نغفل عليه. يعني باش نبرق اللحم juste نغطيه. عندي des abricots secs طلع ما عادش عندي، bref باش نعمل كان les pruneaux. Donc باش نحط les pruneaux يتنفخوا في الماء السخون. باهي هوني كل شيء طاب. هذا البصل كيفاش ولا، donc يلزمني نفوحو هو زاده، شوية كركم كيف كيف، شوية قرفه، فلفل اكحل، شوية ملح، يلزم سكر. انا باش نحط شوية سكر خاطر j'ai pas envie، خاطر déjà حطيت برشا زبيب، نحط vraiment شوية. نحكيلكمش على الريحة، ريحه تشهي. تحبوا تحطوهم كاملين، تحبوا تقصوهم، تحبوا تزيدوها زيتون زيدوا. Normalement فما مشماش شايح des abricots secs، اما انا ما عنديش. Et voilà، تحبوا تعملوا رشه معدنوس، اعملوا اللي تحبوا. اي جماعة شقان الفترة حذر، نودكم ولا نشهيكم. عملت كفته اليوم، حطيت معاها des tomates cerises، زيتون اكحل، قرين فلفل مقلي، والمرقه الحلوة ريحتها ياسر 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 بنينه. نودكم ولا نشهيكم، زدت فوقها زيتونات. تحبوا تشوفوا d'autres vidéos recettes، ما عليكم كان vous likez la vidéo. انا نبوسكم برشا، نقول لكم نتقابلوا ان شاء الله في الفيديو الجاية. Bye bye، بسلامه.